صباح الخيرات والمسرات. اليوم إن شاء الله في رب العالمين رانا رايحين نحضروا معا واحد الدجاج من أروع ما يكون، نديروه بصلصة سريع وبنين ويوالم هذه الأجواء الحارة، ونرافقوه بالروز يجي حبة بحبة من السم بالطبع. نجوزو للمطبخ باش ندو كامل التفاصيل. البداية حتكون تشكيلة التوابل، حتعطينا واحد البنة، شوية تاع الملح هكذا، ندير شوية تاع بودرة الثوم بسم الله، شوية تاع تابل الدجاج، شوية تاع الفلفل الكحل ماشي حاجة، اوب بسم الله نفرغ غير شوية هكذا، شوية تاع الكركم، عندي نوعية رائعة تاع الكركم هايل، وشوية تاع زنجبيل حتكون اضافه تاعو رائعة كذلك هكذا. ونجي وندير درنا الملح، نجي وندير شوية تاع la moutarde حتعطيني بنه هايلة هكذا، وندير bien sûr شوية تاع الخل ولا تاع القارص، ندير شوية تاع المعدنوس هكذايا، ونضيف شوية تاع الزبادي واحد نص علبة هكذا اوب، ونحركو. نقدر نزيد شوية تاع البابريكا ندي لون شباب وبنه زيادة هكذا، ونحط les escalopes كامل يتشربوا داخل الثلاجة، نغطيهم ونخليهم. والدجاج ديالي شوفوا ليا قطعته خيوط خيوط. حطيت الطنجره ديالي ودرت فيها شوية تاع الزيت، ونقلي نص حبه تاع البصل حتى وين يدخلها طياب. البصل ديالي بدا يدخلو طياب، نجي ونضيف هذاك الصدر ولا لهنا عندي واحد النص اللي قطعناه وتبلناه، نخليه mais vraiment حتى وين يطيب. نقدروا نضيفوا شوية تاع الزعتره حتكون اضافه هايلة. ودوكا ما بقى عليا غير نجيب مغرفه تاع الفرينة نحطها كانت تتقلى، ونمرق بشوية تاع الماء يكون ساخن. في الطنجره ديالي درت شوية تاع زيت، ندير شوية تاع زبدة هكذا، وندير غير كمية قليله تاع البصل ماشي حاجة قليله، ندير حب الهيل، وندير وريقه تاع الرند، ندير شوية تاع فلفل الكحل ماشي حاجة، وشوية تاع الكركم، ونخلي حب الهيل مع الرند تطلع نسماتهم، شوية تاع الكركم كاع التوابل تتحمس، وكي تسخن هكاك تطلع البنه تاعها هكذا. ونحط الارز يتقلى هو كذلك، ندير الملح على حسب الكمية تاع الارز هكذا اوب، ونمرق بعبارين تاع الماء. انا استعملت الارز البسمتي، donc شمخته خليته منقوع واحد نص ساعة، ومن بعد خليته يتصفى وكانني ما شمختوش، عاود ولا حبه بحبه. donc نخليه يتقلى ونمرق اكيد بماء ساخن زوج عبارات، ونخليه يطيب على نار يعني تكون قليله حتى وين يدير هذوك الفقاعات الكبار. في هذيك المرحلة نطفي عليه وابدا ما نمسوش حتى وين يعاود يعرق هكذا، ما نلقاهش كامل لاصق. وهكذا طبق تاعنا اليوم يكون وجد. حضرنا معا الارز المنسم، درنا له حب الهيل ودرنا له الرند، تقدروا تزيدوا له نجمه الارض وعلاش لا، تقدروا تزيدوا له فص واحد تاع القرنفل، حيكون اضافه رائعة. صدقوني كيفاش جا مزربع، وهذاك اللون الخفيف تاع الكركم. باش نحكي لكم على الدجاج، une bonne marinade صيفية رائعة. درنا مغرفه واحدة تاع الفرينة باش ربطنا هذاك الزبادي باش ما يجيش هكذاك مايه، جا زبدة زبدة. درنا له الزعتره ودرنا الرند وتشكيله تاع توابل. يا سلام، طبق صيفي خفيف ظريف، خاصته سلاطه تكون هكذاك تاع خيار ولا شوية تاع طرشي. وردوا عليا بالخبر. نتمنى تجربوا الوصفة ونتمنى تفرحوا بها، ونتمنى كذلك تنضموا لقناتنا وتفعلوا الجرس باش يوصل لكم كل جديد.